السلام عليكم ورحمة الله. تاب T16 تاب 3 مدخل الشحن عطلان. مدخل الشحن ما حيظهر معنا، لكن واضح مدخل الشحن مضروب. طبعا فكيت الطبقة الخارجية، تمام، وراح اجرب اشبكه على الباور سبلاي واشوف هل يبدأ في عملية الشحن. حط الارضي، تمام. تمام، شغال الايباد. طبعا مدخل الايباد بهذا الشكل، بطارية، شغل الضوء. حطيت انا الموجب على هذا المسار والارضي في اي مكان ارضي، وشغلت على الباور سبلاي واشتغل. اذا المشكلة عندنا في مدخل الشحن.
نجيب ان شاء الله مدخل شحن ونرجع نكمل الشغل باذن الله. هنكمل مع بعض مدخل الشريحة، مدخل الشحن.
سحب البطارية ممتاز، لكن ما يظهر شيء في الشاشة الآن. نرجع نحاول في كونكتور الشاشة، ممكن هو السبب. نتأكد من تركيبه يكون صح. الظاهر كانت البطارية ميتة نهائي. الحمد لله رجع أعطانا نسبة الشحن وشغال شحن. حنتركه بس كده 10 دقايق ربع ساعة يكون شحن مضبوط، ونرجع نشغله إن شاء الله. والآن تركناه فترة كافية، الشحن صار 5%. شحن 5% شغال. وهاي طريقة تبديل الشحن، مدخل الشحن للتاب، وهذا اللمس شغال، ونسبة الشحن، وهذا الشحن. لحظة شوي. ما ادري اذا وضح معكم ولا لا، ولكن هاي طريقة تغيير مدخل الشحن للتاب 5. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.